مرحبا يا اخوان، اليوم راح نسولف عن شراب كوف اوف المعروف في علاج مشاكل الرشح، العطاس، القحة، السعال، الانفلونزا، الاحتقان. طبعا هاي كلها مشاكل تصير عند الاطفال، خصوصا حديثي الولادة، او الاطفال بكل الفئات العمرية، سن المدرسة او سن الروضة. تصير عندهم خصوصا في هاي الاجواء اللي هي موسم التغير الجوي، اللي يكون بشهر العاشر او شهر 11 او شهر 12. فتكون الانفلونزا منتشرة. فالحل الوحيد او الحل المثالي لهاي المشاكل هو شراب كوف اوف. هذا الشراب يا اخوان من يتكون، شنو استخداماته وشنو الفوائد مالته وشنو اثاره الجانبيه وشنو اجراماته، راح نسولف عنه كله ان شاء الله. فاتمنى تتابعوني ويانا الفيديو خطوه خطوه. الإنتاج: هذا الشراب من إنتاج شركة سما الفحاء الموجودة بالبصرة. معروفة أدويتهم مشهورة، مثل حبوب اللوراكس والغيرة من الأدوية، مثل حبوب المعدة الفونزا، والكثير من الأدوية الفعالة أو المطلوبة أو اللي عليها يعني سمعة جيدة في السوق. يا اخوان، هذا مو ترويج العلاج، لازم تنتبهون شغله مهمه راح نحكيها بهذا الفيديو، انه هاي المعلومات فقط للتثقيف او لنشر الوعي الدوائي، وليست وصفة طبية أو ليست نصيحة علاجية بديلة للطبيب. لازم إذا عندك مشكلة، طفلك يعاني من مشاكل، أفضل تستشير طبيب أو صيدلاني. وهذا الفيديو فقط هو يعتبر للتوعية وليس نصيحة علاجية لصرف أو استخدام أي دواء. يا اخوان، راح نتكلم اليوم عن مكونات هذا الشراب. هذا الشراب يتكون بشكل اساسي من 3 مكونات. مادة جوافينيسين. مادة جوافينيسين معروفة ومشهورة في ترطيب البلغم وإذابة البلغم. فهاي المادة ايش راح تسوي؟ راح تسوي افرازات في القصبات الهوائية او في تجويف الانف، وبالتالي راح يصير البلغم او المخاط على شكل شبه سائل، وبسهولة يقدر المريض او الطفل يتخلص من عنده مع السعال او مع المخاط. المكون الثاني الفعال هو كلورفينرامين. كلورفينرامين هو مضاد هستامين مشهور جدا في علاج الحساسية، العطاس، الحكة، الرشح. فبالتالي أكيد الإنفلونزا أو السعال الرطب المصحوب بالإنفلونزا راح يصير وياه رشح. فهاي المادة الثانية تنشف لك الرشح أو الحكة اللي تصير بالأنف، أو العطاس، أو احمرار العيون، أو دمع العين، أو رشح الأنف. المادة الثالثة، المكون الثالث المهم في هذا الشراب، هو مادة فينايلفرين. فينايلفرين هو بديل البزيدوفيدرين. هاي المادة كلش فعالة في علاج مشاكل الاحتقان اللي تصير بالأنف والجيوب الأنفية أو في القصبات. راح تقلص الأوعية الدموية، فبالتالي راح يكون هنالك تجويف واسع لمرور الهواء، والتنفس فيه راحة، خصوصا إذا كان الاحتقان قوي خصوصا في الأنف. فهاي المكونات الفعالة الثلاثة النشطة المهمة في هذا الشراب. يا اخوان، لازم نقول لكم معلومة مهمة، اللي هي الاسماء التجارية. هذا الشراب يجي بهواي اسماء تجارية معروفة، مثلا التوسليت الازرق مال شركة ساموراء، تعرفونه. اكو شراب ثاني تقريبا مشابه لتصميمه، اللي هو شراب سولان مال شركة جلفار. اكو شراب ثالث مشهور همينه بنفس الاستخدام، هو شراب الديكوبكت، اللي هو مال انتاج شركة بايونير العراقية مال اربيل. في اخوان تاني تقريبا كلهن نفس المكونات: جوافينيسين مال البلغم، كلورفينارمين مال الحساسية، ورشح المادة الثالثة فينالفرين اللي هي مادة الاحتقان. يا اخوان، راح نسوي الاستخدامات الرئيسية لهذا العلاج. بما انه يحتوي على مادة مضادة للبلغم، فبالتالي راح يفيد للبلغم والسعال الرطب. الاستخدام الثاني لهذا الشراب هو الرشح، العطاس، الحكة، دمع العين، الحساسية الجلدية، لأن يحتوي على مادة مضادة للهستامين اللي هي كلورفينرامين. الاستخدام الثالث أو المهم جدا اللي هو الاحتقان. يعني مشكلة كلش مزعجة، خصوصا الأطفال حديث الولادة أو الأطفال بكافة الأعمار، لأن شوية يصير عنده صعوبة في التنفس. فبالتالي راح تكون يعاني من مشاكل قوية في التنفس، وبالتالي راح يصير عنده انزعاج كبير. في أخوان، الاستخدامات الرئيسية: العطاس والقحة، البلغم، والاحتقان يصير في الجيوب الأنفية. أيضا الجراح راح تكون استخدامه 3 مرات باليوم حسب العمر، فهو المصرح به من 6 سنوات فما فوق. أما تحت ال6 سنوات ممكن يستخدم، بس لازم تستشيرون طبيب أو صيدلاني يحدد لكم الجرعة حسب الوزن أو العمر أو حسب حالة المريض. يمنع استخدام هذا العلاج إذا كان المريض يعاني من مشاكل فيها الضغط، خصوصا للبالغين. طبعا هذا الشراب ممكن استخدامه للبالغين.
أو الأطفال، لأن الجرعة تحدد حسب العمر أو الوزن، فممكن الأطباء يصرفون كافة الأعمار، بس لازم تستشير طبيب أو صيدلاني. المشكلة الثانية اللي عنده مشاكل في العين اللي هي مثل الجلوكوما أو الماء الأبيض، أيضا عنده مشاكل في احتباس في السوائل في المجاري البولية، أيضا عنده مشاكل في الغدة الدرقية، عنده مشاكل في القلب. العديد من موانع الاستعمال عنده يعني بالنسبة للنساء الكبار اللي عندها حمل أو رضاعة لازم تستشير طبيب قبل لا تستخدم هذا الشراب. الأعراض الجانبية الشائعة مثلا هنالك زيادة في ضربات القلب، نعاس، دوخة، غثيان، مشاكل في المعدة. هاي الأعراض ممكن تظهر عند عدد كلش قليل من الناس، لأن هاي أعراض مسجلة، فبالتالي ممكن 1 من 100، ممكن 1 من 1000 ما معروف الأعراض الجانبية، ممكن تظهر على شخص أو الشخص الثاني ما تظهر عنده، فحسب الحالة. موانع استعمال شراب الكف أوف. كف أوف ما يصير يستخدم اللي عنده مشاكل في القلب، ما يصير يستخدم اللي عنده مشاكل في الرئة، أو عنده مشاكل في ربو تحسسي، أو عنده مشاكل ضيق تنفس، أو عنده حمل، أو عنده يعني مرأة مرضعة، أو مشاكل في الغدة الدرقية، أو مشاكل في الضغط، أو مشاكل خفقان أو تسارع، أو مشاكل احتباس سوائل، أو مشاكل في العين اللي هي الجلوكوما. يا أخوان، هاي هي المعلومات المهمة عن شراب كوف أوف، مضاد لاحتقان الرشح والحساسية والقحة الرطبة. فإذا استفدت تتابعوا قناة دواء عراقي. ولازم نذكركم آخر شيء إنه هذا الفيديو هو نصيحة لمعرفة المعلومات فقط، وليس نصيحة لاستخدام الدواء بديل عن الطبيب أو الصيدلاني. لازم تسأل طبيبك أو الصيدلاني القريب عليك حتى يحدد لك الجرعة حسب العمر أو الوزن أو حالة الطفل، لأن ما يصير نستخدم أدوية مباشرة من الإنترنت، لأن الأدوية هي مستحضرات كيميائية ممكن تأثر أو تسبب يعني أو تهدد حياة طفلك أو تهدد حياتك. فلازم يعني تستشيرون الأخصائي، هو أفهم بهاي الأدوية. في أمان الله.